يطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا، إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. في هذا اليوم يوم الثلاثاء الموافق 31 من شهر ديسمبر لعام 2024 للميلاد، نتقدم بجزيل الشكر والعرفان إلى مؤسسة الصافي الخيرية على هذا التبرع الكريم. تكية الطعام الخيرية إلى إخواننا النازحين في وسط قطاع غزة. شكرا مؤسسة الصافي الخيرية، شكرا إلى كل الأيادي العاملة، شكرا إلى إخواننا الواقفين على هذا المشروع، شكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها